kiss for you. أولى فقراتنا أناقة وجمال، ونحن نعيشوا هذه الذكرى العزيزة على المغاربة، عزيزة والغالية بزاف. نعم، الذكرى الأربعين. العيون تعيش عرس دائم، المغرب كله كيعيش عرس وفي حلة جديدة. طيب أناقة وجمال، أمس تكلمنا على الرياضة، نعم، وعلاقتها بالرشاقة. اليوم غادي نمشيو للرياضة اللي هي محلية واللي كنكتشفها أنا شخصيا، اللي هي أراح تيمودو. اللي غادي يتكلم لنا عليها هو الأستاذ نور الدين العزيز، مؤسس ورئيس رياضة وفن أراح تيمودو بالعيون، وكذلك رئيس جمعية الصداقة المغربية الإسبانية. أهلا بك أستاذ نور الدين. أهلا بك، وأسعد الله صباحكم الأستاذة الإعلامية ديالنا اللامعة اللي دائما كنستمعوا لها، الأستاذة نادية الناهي، وكذلك الأستاذة رابعة ماء العينين. شكرا لك أستاذ نور الدين. إذا اليوم غادي نتكلم على هذه الرياضة اللي هي أراح تيمودو. إلا بغيت تقربني من هذه الرياضة، شنو ممكن تقول لي عليها؟ نعم، بكل سرور. رياضة أراح تيمودو هي رياضة شعبية. ملي كنقولوا أراح، هذه الرياضة الشعبية كانت تمارس منذ 800 سنة. كتمارس يعني في الصحراء، ملي كانت الناس ساكنة في الفريق، يعني الناس في خيام. وملي كيجي الراجل يعني منهك من العمل، لابد يعني من ساعة في آخر النهار يعني للترفيه عن النفس. الناس يعني كيلعبوا هذه الرياضة، وكتكون كيكونوا جميع النساء حاضرات بزغاريدهن، يعني كيزغرتوا ويفرحوا ويشجعوا يعني أولادهم ويشجعوا رجالتهم. وكانت هذه اللعبة عبارة عن لعبة شعبية ترفيهية. نعم. من بعد احنا كنا كنعرفوا يعني جميعا ان الرياضات يعني الشعبيه ممكن يعني القانون يعني اللي كيحكمها، ديال القانون ديال قانون، اي قانون يعني كالقانون ديال المنظمه ديال اليونسكو اللي كتجمع جميع الرياضات، يعني تحتوي جميع الرياضات الشفهيه اللاماديه. ممكن يعني من حقك تطور اي رياضه لكي تتماشى مع. انت خديتي استاذ نور الدين على العاتق ديالك تطوير هذه الرياضه. نعم، اللي هي أراح تيمودو. نعم. الا بغيت نقربها من الرياضات ديال الفنون الحربيه او الفنون القتاليه، شنو ممكن تقول لي؟ هي من حيث الشكل او من حيث القالب او من حيث يعني من حيث الشكل وليس المضمون، هي كيف رياضه فنون الحرب كامله، يعني تدافع بها عن راسك. هي دفاع ذاتي، دفاع واقعي. لكن في الجوهر ديال الرياضه هي للتعريف رياضيا، للتعريف بالتراث التقليدي الصحراوي المغربي، تعرف به عن طريق الرياضه. مثلا كلنا نعي ان جميع الرياضات فيها ديكاتا، فيها دي بومسي. هادو ديكاتا ودي بومسي هادو حركات هجوميه ودفاعيه. لكن في الفلسفة البوذية للأسيويين يقولون أن هذه الطرحة، هذه الكاتا أو هذا البومسي، يعني مثلا يمثل رمز الماء، هذا يمثل السماء، هذا يمثل الأرض، هذا يمثل النار، هذا يمثل الماء. هذه كلها أستاذة فلسفة بوذية، فلسفة اليين واليانغ. نحن في أراح تيمودو حاولنا أن نرمز بالطرحة. الطرحة هي طرحة حركات، نرمز للخيمة، طرحة الخيمة. والخيمة جميع الحركات، أولا تصميم هندسي للخيمة، ثانيا الحركات هي الحركات الهجومية والدفاعية هي مكونات الخيمة. كالخالفة والركيزة والخيمة ولوتسد، هذا كله يعني للتعريف. هذا إبداع وخصوصية لهذه الرياضة هذه. نعم. إذا واش هي صالحة للرجال والإناث ولا غير للرجال بوحدهم؟ نعم، صالحة للإناث وللرجال، خصوصا أننا أصبحنا نعيش يعني في مجتمعنا. أنا ما كنقول ماشي مجتمعنا يعني المحلي، ولكن يعني الوقت اللي احنا فيها أصبحت يعني تستلزم أي يعني خصوصا النساء يعني أن يتعلمن كيف يعني يدافعن عن أنفسهن يعني بأبسط الحركات ومجهود يعني مجهود خفيف. وهذه الرياضة حركتها كلها مستوحاة من الطبيعة. عندما نضرب مثلا باليد للأمام،
هذه ضربة يعني الكل كل دولة معينة مثلا، وأقصد هنا آسيا، يقولون أن هذه الحركة هي أصلها هي مثلا حركة التي يقوم بها النمر مثلا، نقولوا القمشة أو كمشة النمر، نقولوا الكوبرا نقول كذا، ونحن نقول أن كانت المرأة هنا يعني تدف شكوى اللبن بهذه الطريقة. إذا كتمشي ديك الحركة كأنها كتمخض اللبن في الشكوى، تمخض اللبن في الشكوى نعم. يعني حركات طبيعية يعني مستوحاة من الواقع، ويعني تعرف يعني بالبساطة ديال الانسان يعني الصحراوي اللي كيعيش. اذا الانخراط ممكن نقولوا بانه متساوي بين الذكور والاناث عندك في النادي، متساوي بين الذكور والاناث، ونحمد الله ونشكره انه يعني في وقت وجيز يعني عادوا عنا 4 إلى 5 أندية في الأقاليم الجنوبية، وكل الأندية مكتظة يعني إقبالا على هذا اللباس ديال الرياضة، لباس تقليدي مزركش، يعني مزركش بأجمل زركشة، بأجمل زركشة. ونحن كلنا يعني نعرف زركشة الدراعة وزركشة يعني سرويل الرياضة بالدراعة، أو كتلعب غير بقميص وسروال. في عروضها ممكن يعني أن تمارس هذه الرياضة بالدراعة، وكذلك المرأة بالملحفة. هنا تبين أن الملحفة والدراعة ليست حاجزا للدفاع عن النفس، يعني الرياضة بلباس فضفاض. نعم. الآفاق المستقبلية لهذه الرياضة كيفاش كتشوفها أستاذ نور الدين؟ الآفاق المستقبلية لهذه الرياضة نريد يعني أن نشق طريقا يعني متدرجا نحو العالمية يعني لتمثيل العلم الوطني ولتمثيل البلاد، خصوصا أن هذه الرياضة هي أول رياضة عربية وإفريقية يعني أفاقها ياسرة كثيرة، من بينها ليستاج يعني تدريبات التي قمت بها في دول متعددة من أجل هذه الرياضة، ولاقت استحسان الجميع، إلى أننا حتى لا تفوتني الفرصة نحن يعني لا نشارك كاملين ذكورا وإناثا ومنخرطين هذه الرياضة في الذكرى الأربعينية للمسيرة الخضراء، خصوصا أن مدينة العيون تعيش واحد الفرحة، واحد السرور، واحد البهجة يعني بهذا الذكرى هذه العزيزة اللي هي المسيرة، طبعا المسيرة العالمية، المسيرة الخضراء، الكل يعرفها وليس المغاربة فقط بل العالم بأسره. إذا أستاذ نور الدين العزيز كنشكرك جزيل الشكر على قبول دعوة البرنامج، ونتمنوا لك التوفيق، ونتمنوا أن هذه الرياضات يعني تكون عالمية كيف ما كتشوف أنت. نعم، أنا كذلك كنشكرك أستاذ من مكاني هذا، وفرح جدا للقاء بك، لأنك كنسمع عنك فقط، وكنسمع لك بزاف، كنسمع البرامج ديالك. شكرا، الله يطول عمرك. شاءت الصدف أني نجلس هذا الشرف لي أخويا نور الدين، الشرف لينا احنا كاملين. شكرا كذلك الموصول الرابعة مع العينين. نور الدين العزيز مؤسس ورئيس رياضة وفن أراح تيمودو بالعيون، شكرا جزيلا لك. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة.